أيها السادة الأجلة، بعد ذلك أقدم إليكم لقراءة الأنشودة في مديح النبي صلى الله عليه وسلم محمد يسار النهلوي. الأخ محمد يسار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن ملت يا ريح الصبا يوما إلى أرض الحرم، إن ملت يا ريح الصبا يوما إلى أرض الحرم، بلغ سلامي روزة فيها النبي المحترم، بلغ سلامي روزة فيها النبي المحترم، من وجهه شمس الضحى من خاده بدر الدجى، من وجهه شمس الضحى من وجهه شمس الضحى من خاده بدر الدجى، من ذاته نور الهدى من كافه بحر الهمم، بلغ سلامي روزة فيها النبي المحترم، بلغ سلامي روزة فيها النبي المحترم، قرآنه برهاننا فسخا لأديان مضات، قرآنه برهاننا فسخا لأديان مضات، إذ جاءنا أحكامه كل الصحف صار العدم، بلغ سلامي روزة فيها النبي المحترم، بلغ سلامي روزة فيها النبي المحترم، أكبادنا مجروحة من سيف هجر المصطفى، أكبادنا مجروحة من سيف هجر المصطفى، طوبى لأهل بلدة فيها النبي المحترم، بلغ سلامي روزة فيها النبي المحترم، بلغ سلامي روزة فيها النبي المحترم، يا ليتني كنت كمن يتبع نبيا عالما، يا ليتني كنت كمن يتبع نبيا عالما، يوما وليلا دائما وارزق كذلي بالكرم، بلغ سلامي روزة فيها النبي المحترم، بلغ سلامي روزة فيها النبي المحترم، يا رحمة للعالم أنت شفيع المذنبين، يا رحمة للعالم أنت شفيع المذنبين، أكرم لنا يوم الحزي فضلا وجودا والكرم، بلغ سلامي روزة فيها النبي المحترم،
بلغ سلامي روزة فيها النبي المحترم. يا رحمة للعالمين أدرك لزين العابدين. يا رحمة للعالمين أدرك لزين العابدين. محبوس أيدي الظالمين في الموكب والمزدحم. بلغ سلامي روزة فيها النبي المحترم. بلغ سلامي روزة فيها النبي المحترم. سلام.